عليكم عيوني. انا مرة مريضه في محافظة ميسان، ما الي احد، وقاعدة ببيت بالايجار، والرجال يريد بيته لان باعه، وانا اريد دار المسنين لان ما عندي قابلية اداري نفسي، مريضه. حجية ما عندك واطلب منكم اقارب؟ لا، لوحدك عايشه بالبيت؟ هاي عمري كله وحدي.